وبقطارات كيما هذه السرعة 160 كيلومتر في الساعة، يعني ينجم يكون أفضل من السيارة. فيه التكييف مكيف، وفيه كاميرات للمراقبة داخل العربة وخارجها. فيما يخص المراقبة احنا باش نراقبوا بالتكنولوجيا، وباش نوجهوا تحية للمواطنين، واحنا عندنا ثقة للمواطنين باش يردوا التحية بأحسن منها، يحافظوا على الانجازات الجديدة في النقل ويدفعوا التذكرة نتاعهم. وحاجة مهمة باش يعرفوها التوانسة، اللي احنا حسنا الخدمة في القطار ولكن بنفس التعريفة، ما زدناش في التعريفة. بينما ربما كانوا البعض ينتظروا انه كيف نحسنوا في مستوى القطار باش نزيدوا في التعريفة. خلينا التعريفة هي نفسها. علاش؟ لأن التوانسة لهم 30 سنة يستعملوا في قطار بأقل من التعريفة اللي قاعدين يدفعوا فيها. فالمواطنين هم اللي يسالوا الدولة. الدولة كي تحسن الخدمات بنفس التعريفة قاعدة ترجع فيما فات، وباش تكون التعريفة والخدمة في نفس المستوى. هذا يزيد كذلك مهم الإشارة ليه. حاجة أخرى مهمة تأكيد عليها، وإحنا بينا فنيين ينجموا نعطيكم أكثر تفاصيل، هو أنه القطار هذا يستوجب تحسين في السكة. فعندنا مليارات صرفت، وهذا عندكم معلومات تجيكم كإعلاميين، لتحسين السكة وتجديد السكة وحماية السكة من الفيضانات وتحسين المحطات والمعابر فوق السكة، وخاصة المحطة الأخيرة نتاع غارديمالي باش تولي معبر باتجاه الجزائر، ونوليو نجموا نربطوا مع اخواننا الجزائر بالسكك الحديدية ونفتح أكثر التعامل باتجاه الجزائر. في انتظار مشروع استراتيجي بدأنا في الدراسة فيه وبدينا نبحث على تمويل، اللي هو خط القطار السريع LGV اللي باش يربطنا من نواقص إلى المغرب إلى الجزائر إلى تونس إلى ليبيا، ونحن تونسيين اقترحنا أن يصل إلى القاهرة. الخط هذا نتاع LGV الخط السريع هذا إن شاء الله مشروع زاد كذلك مستقبلي واستراتيجي باش نبداو دراسته من بعد ما نتقدموا في الخطوة هذه. القطارات هذه خطوة أولى، ومازلنا باش نبحثوا على شراء قطارات جديدة سواء كان في ضواحي تونس العاصمة أو في المدن الكبرى أو بين المدن. بنفس المناسبة نحب نأكد على حاجة أخرى اللي هي ثمار للتعاون التونسي الصيني. هذا تعاون بين زوز دول كبار، لأنه زوز صارت فيهم ثورة، وزوز الثورة قاعدة تمشي فيهم باتجاه الازدهار والتقدم مش العكس. فاحنا عندنا تعاون وثيق مع اخواننا الصينيين في النقل وفي غير النقل، ومن ثماره هو هالقطار الجديد والجميل. فشكرا لأصدقائنا في الصين، وشرفنا معالي سفير الصين في تونس بحضوره وبمشاركتنا في الرحلة الأولى، وإن شاء الله يعطيكم كلمة بالمناسبة احتراما للناس اللي وقفوا مع تونس في أوضاع صعيبة وبشروط ميسرة. احنا حرصنا باش القطارات هذه تكون وفق الشروط الفنية العالية ووفق شروط مالية ميسرة تراعي وضع تونس. فمبروك سي عبد الرحمن رئيس المدير العام لشركة السكك الحديدية وكل إطارات الشركة وفنيها وقادة القطارات اللي تقابلنا معاهم في الرحلة هذه. شكرا زاد كذلك لوزارة التجهيز، لأنه النقل والتجهيز أخوان، كانوا في وزارة واحدة وحتى كي ولاو في وزارات بقى التنسيق بيننا وثيق باش نتقدموا على الطريق وعلى السكة ونهتموا بكل هذه المجالات. تحية لوالي باجة والوالي هذا اللي عرفناه في حملة النظافة، وحتى تجديد القطاعات هي زاد كذلك داخل في النظافة. احنا باش ننظفوا البلاد على كل المستويات، وكل ما هو غير نظافة باش نقاوموه. هذا داخل في حملة النظافة، وربي ينظف بلادنا من كل ما يسيء الى بلادنا ويحفظ تونس ويرحم شهدائنا. وهذا باش اخترنا باش نحتفلوا بالذكرى الثانية لثورتنا. من هنا ل 14 جانفي مازال عندنا مفاجآت أخرى، مش هكا سي مالي شلون؟ فاحنا احتفالاتنا باش تكون بالعمل والإنجاز، ينسينا كلاما وشعارات، ومناخ البلاد والحمد لله الآن يشجع باش نتفرغوا للتنمية للإنجاز للمناطق المحرومة للتشغيل. السياسة وضحناها في 23 أكتوبر وأنا نحضر في الانتخابات مع بعضنا والدستور. الوضع الاجتماعي توصلنا للزيادات بالتفاوض مع اخواننا في اتحاد الشغل وتجنبنا الاضرابات. اليوم بهذا القطار وغير هذا القطار نحب نقولوا حان وقت التفرغ للعمل للانجاز للتنميه
لتحقيق أهداف الثورة، وهذا عملنا نسكن مع بعضنا. وفق الله تونس وبارك الله في باشا وأهلها، وربي يوفقنا إن شاء الله لمزيد من الإنجازات على طريق التقدم والترحم على شهدائنا.